بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبنا في الله، كل عام وحضراتكم بخير. عملاء شركة الألمانية لاستيراد السيارات من كوريا الجنوبية، كابتن فريد عصر ما شاء الله. اليوم مع حضراتكم بتحفة جديدة، افانتي موديل 2021 CN7 كاملة فول اوبشن ما عدا البانوراما، عداد ديجيتال، تكييف تاتش. عربية ما شاء الله تبارك الرحمن، ربنا يا رب يبارك لصاحب النصيب ويعطيه خيرها ويكفيه شرها. عربية ان شاء الله تتحرك مباشرة اليوم او بكرة بالكتير على الشحن، توصل لاصحاب النصيب ان شاء الله بألف سلامة ما شاء الله تبارك الرحمن. وبنعتذر لاصحاب السيارة، يعني تأخرنا عليهم شوية، بس هم عارفين. يعني احنا بعتوا لنا لينك عربية او احنا شفنا لهم لينك عربية على الانكار، ورحنا نشوف السيارة ما طلعتش حلوة، فصبروا معانا. ربنا بصراحة أكرمهم بعربية تحفة، طبعا مختلفة أعلى في الأوبشن بكتير جدا عن العربية اللي كانت قبل كده. العربية نازلة على نظام المغتربين يا جماعة. لو أنت مسجل على نظام المغتربين تقدر تجيب سيارة شكل دي، تدفع بس الوديعة الجمركية، تحط الوديعة الجمركية وتجيب سيارة زي دي. عربية ما شاء الله تبارك الرحمن، عربية فيها الوزرة بتاعت الإضاءة الداخلية باللون الأحمر الفسفوري ده، شكلها جميل قوي. عداد العربية الديجيتال بالكامل، طبعا التحكمات الكاملة بقى من تحديد السرعة لتحديد المسار ومثبت السرعة والفوانيس المواتير وأوبشن العربية الكامل. ما شاء الله تبارك الرحمن، حاجة كده محترمة جدا. عندنا في الدرايف مود، نشوف مع بعض كده تكييف الديجيتال في الدرايف مود، شكله جميل قوي بصراحة، حاجة بسم الله ما شاء الله. واللايت سيستم كمان بيظهر هنا برضه في الجنب اليمين، اوتو اوف، والعالي والمنخفض لو حابب تفصله. عندنا البريك، الشاشة الديجيتال طبعا بتيجي كده بطول العربية بالكامل كده تقريبا لحد 3/4 التابلو، شكلها جميل قوي. نصها بيكون العداد والنص التاني بيكون واخدة الGPS والخرايط او الشاشة بتاعت العربية، معاها كاميرا رجوع خلفية. وعندنا هنا زرار للتحكم في الكاميرا، تقدر تشغل الكاميرا في اي وقت تحبه. عربية بقى التكييف بتاعها التاتش اللي بينزل على الفئات من اول البرستيج وانت طالع، بسم الله ما شاء الله. تكييف العربية كراسي تسخين وتبريد. عربية ما شاء الله تبارك الرحمن، حاجة محترمة جدا جدا جدا. ربنا يا رب يبارك لصاحب النصيب، توصلوا ان شاء الله بألف سلامة. وبننوه على حضراتكم يا جماعة كمان مرة، العربية نازلة على نظام المغتربين، توصل لصاحب النصيب ان شاء الله بألف سلامة. نشوف برضو، نتفرج على شكل دواخل العربية. الشنطة بتاعتها هنا بزرار تاتش من هنا، بتفتح بزرار تاتش من هنا. والكاميرا، كاميرا الباركنج بيلتن، يعني مبنية او مدفونة داخل الشنطة بالشكل ده، شكلها شيك قوي. طبعا CN7 بالشكل بتاعها العصري زي ما حضراتكم عارفين، او الاسم التجاري ليها في كوريا افانتي. بتيجي كده بالفانوس بطول الشنطة ما شاء الله تبارك الرحمن. شكل الحوض بتاع العربية بيكون بالشكل ده كده، بسم الله ما شاء الله. عربية طبعا عربية حديثة جديدة، يعني ما فيش مش محتاج اننا نمسك العربية نتكلم في التفاصيل الصغيرة اللي بنتكلم فيها في العربيات الموديلات القديمة، يعني ما شاء الله تبارك الرحمن. المحرك بتاع السيارة نفس المحرك اللي بينزل على العربية الجراند سراتو 2022 وال2020 ما شاء الله. محرك السيارة بسم الله ما شاء الله عليه، برضه محرك محترم قوي قوي قوي. ربنا يا رب يبارك لصاحب النصيب، وصلوا ان شاء الله ألف سلامة. ألف مليون مبروك عملاء الشركة الألمانية الكابتن فريد عصر. وانتظرونا دايما كل ما هو جديد في عالم استيراد سيارات ذوي الهمم. وكل عام وحضراتكم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.